لمين تابع؟ مش تابع لحدا. لمين تابع بقول لك؟ مش تابع لحدا. رمزي، رمزي، بديش استعمل معك، بديش استعمل معك العنف. Cut. Okay sorry. Okay. انفعلت انا. خليك هون. Sorry، ضايقتك؟ No ابدا. انحبست سنة، سنة 97. قد ايه قعدت بالتحقيق؟ بالتحقيق قعدت 3 أسابيع. وأي سنة كنت بالمسكوية؟ 2006. قديش؟ الفترة قعدت تقريبا 90 يوم. نونا بكرة إنه نبني ذكرياتكم المختلفة، يعني اللي ممكن تكون خارجية أو داخلية في الفراغ اللي بضل هون. بالضبط. يا سجاني، يا سجاني. هلا بصراحة ليش بتعمل هالفيلم؟ لأنه اللي يعني اللي عايش جواك يا بتهزمه يا بهزمك.